السلام عليكم. هذا المواطن يعطي نصائح للقضاء على عصابات الأحياء في الجزائر. عليكم ورحمة الله. باغي في هذا الفيديو نوجه رسالة فقط. رانا شفنا ورانا نشوفوا كل يوم بلي عصابات الأحياء هذه راهي مديرة كيما يقولوا ال tir. حاليا دوك ولاو في النهار جهارا نهارا، هذا عادي يهز boucher ويدخل للحانوت يهز دراهم ويخرج وتهضر معاه يقتلك. من هذا المنبر باغي في كل ولاية نفتحوا صفحة لمحاربة عصابات الاحياء. كاين صفحات زوج ولا ثلاثة اللي راهم قايمين بالواجب، يعطيهم الصحه. كاين صفحة محاربة عصابات الاحياء وكاين الجيريانو اللي راهم قايمين بالواجب هكذا باش نمدوا يد المساعدة ثاني للامن الوطني وللدرك الوطني. اي واحد يشوف عفسه، يشوف باللي راهم الناس راهم كاينين عصابات هذو راهم يتعداو على واحد وما قدرش يتدخل وخايف، يصور هكا. عندك تليفون صور، دير فوتو، دير فيديو وابعث للصفحات هذه، لانه الظاهرة هذه راهي ولات insupportable، ولات بزاف. ملي تحل الصباح التليفون نتاعك، هم كتلوا واحد، هم ضربوهم موس، هم دخلوا على دار، هم داروا كذا، هم دخلوا على حانوت، بزاف كثرت. لهذا باغي كل ولاية تفتح صفحة تسميها محاربة عصابات الاحياء، وماذا بيا كل واحد يصور ويبعث. تحية للصفحات هذه اللي راهي ناشطه، بارك الله فيكم، وتحية ثاني للامن الوطني والدرك الوطني راهم قايمين بالواجب، وان شاء الله نتعداو هذه المرحلة هذه ونتخلص من هذه الظاهرة هذه. السلام عليكم.